ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. इस वक्त में तिलावत कलाम पाक के लिए गुजारिश कर रहा हूँ कोहाड़ से तशरीफ लाए हुए मेहमान इज्जत माब हजरत मौलाना कारी हम्मदुल्लाह हम्मा साहब को कि वो अल्लाह के पाक कलाम मुकद्दस से तिलावत कलाम पाक फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار
المحصنات فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت من
كريما. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله